هذا الفيديو يتحدث عن تبديل ليزر الدومينو DX360 أي خط الطاقة الرئيسي متصل قبل أن يتحول. وعندما يتم تأكيد الصلة بطاقة، سيتم إغلاق مفتاح الكهرباء الرئيسي ولن يتم تناوب المفتاح في الوقت الحاضر، ريثما يتم تقريب 20 ثانية للنظام. عندما يدخل النظام واجهة الدخول، تنقل المفتاح إلى اليمين، وتدخل كلمة المرور الأدارية وتسجيل الدخول. اختيار المعلومات التي تريد طباعتها، نضغط زر البداية. النظام جاهزا عندما يكون ضوء الليزر أخضر. مواد لاختبار المكان وأداء طباعة للتحقق مما إذا كانت الآثار المطبوعة واضحة. وعند استخدام عدسات عيار 230 ملم، ينبغي أن يكون للعدسات الطول التركيز على سطح المواد يبلغ حوالي 230 ملم. ويتم تبديل بترتيب المعاكس. أولاً، يتم وقف الليزر وإغلاقه، ثم يغلق المفتاح، وأخيراً يتم إغلاق مصدر الطاقة الرئيسي.